ديال اساكا. ومن هاد الجهة هادي راه كاين station سيدي فارس، مطعم ديال سيدي فارس الشهير هنا في منطقة الجهادية. يعني اللي جا من اكادير السلام الهدى راه غادي يجي من هنا، وايضا من الدشيره الجهادية غادي يجي من هنا. وكذلك كما قلنا سيدي فارس هو هذا. وهذه هي الطريق اللي كتجي من دوار الصويري من جهة تيكيوين، وهاد الطريق هذه هي اللي كتجيبك من ضفاف اولا من زكان اولا من مدينة الدشيره الجهادية. هي هذه الطريق هذه، وكتجي لهنا وكتلقى الرحبه الجديدة اولا الرحبه اللي كيكون فيها ديال الخرفان في ضفاف. هذه هي ضفاف. جينا نوريو لكم الرحبه في اساكا. هذه هي الطريق اللي جاية من دوار الصويري من تيكيوين، ومن هاد الجهة هذه راه غادي تجي ان شاء الله من جهة اكادير ولا من جهة سوق الخميس، غادي تجي من هاد الجهة هذه.